لعبت مع جمال بلماضي فريق وطني. C'est un entraîneur كي كان joueur avec son caractère اللي يحب déjà الوطن تاعو، و c'est un type شغل اللي يحب يخدم. بصح حنايا ومن بعد انا خويا كي تشوف انت مدرب جاب كاس افريقيا، لازم حنا نزيدو نسوتونيو هذا المدرب. ولو انه البعض جبدوا له حكاية نهار ما قميص المنتخب الوطني في مباراة مصر، قال لك مدرب، قال لك جمال بلماضي حينها اعطى صوره سيئه وما يحبش الوطن وما الى ذلك. اخي واش نقدر نقول لك انا، هذا الفوتبال les critiques، دير واش دير لازم تتعرض للانتقادات. بصح حنا نحبوا نكونوا انتقادات بناءه pour la progression du football algérien. لو كان نبدا نجبد لك انا يا رما ما رماش كدا، نقدر نقول لك انا انسان يحب الوطن، خدم مع المجموعة اللي كانت معاه، الفيدرالية وكاع اللاعبين اللي كانوا جابوا لنا كاس افريقيا الثانيه، وان شاء الله نتمناو ان شاء الله باش يزيدوا يجيبوا لنا كاس افريقيا الثالثه.